ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم كابتن محمد عواد. الفيديو النهارده هيكون اول فيديو في سلسله في 60 ثانيه. هقول لك على معلومه سريعه باذن الله، دي هنبقى ماشيين بيها طول فتره شهر رمضان. واول حلقه النهارده، هل نوقف استخدام الكرياتين في شهر رمضان ولا لا؟ سمعنا اقاويل كتيره ان الكرياتين بيحبس ميه، الكرياتين ممكن يؤدي الجفاف في الجسم. في الفيديو النهارده هنعرف كل حاجه. اول حاجه بالنسبه للكرياتين، لو خدته هيزود لك التحمل العضلي، هيزود لك القوه العضليه، هيزود عدتك في التمرين، ودي عن طريق ان هو بيزود حاجه اسمها الاي تي بي. تاني حاجه، لو استخدمت الكرياتين بيسحب الميه جوه العضلات، ده هيؤدي انك هتحمي نفسك من الاصابه وهتحمي نفسك من الشد العضلي. تالت حاجه، لو استخدمت الكرياتين هيزود عندك نسبه تخليق البروتينات في العضلات، وده لانه بيساعد على افراز هرمون الاي جي اف 1. رابع حاجه، لو خدت الكرياتين بيمنع افراز ماده اسمها الميوستاتين. الميوستاتين دي بتعتبر ماده بتهدم في العضلات وبتحد من نمو العضلات. اخر حاجه، الكرياتين ما بيوقعش الشعر، ما بيعملش فشل كلوي. مفيش ولا دراسة اتعملت لقت ان الكرياتين بيؤدي للجفاف. الكرياتين ممكن تاخده طول السنة عادي، مفيش منه اي مشاكل، بس لازم تشرب كمية مية كفاية، مش اقل من 4 لتر يوميا. تستخدم الكرياتين ازاي في رمضان؟ جرعته 5 جرام بعد التمرين. لو انت مستواك متقدم شوية ممكن تاخد 5 جرام قبل التمرين و5 جرام بعد التمرين، كفاية جدا. استخدم الكرياتين في رمضان.